هلا انت خط شو؟ عمودي، داخل الخط العمودي، داخل شو صار؟ بده يلقي على الحيط. يلا يلا يلا، خط شو صار؟ خط مائل، خط مائل، برافو رضا. يلا يا رضا، خط مائل، نعم خط مائل. عمران هلا خط عمودي، داخ عمران، يلا داخ داخ، بعدين لقي على الحيط خط مائل. احسنت يا بطل، مائل. حمودي انت خط شو هلا؟ خط عمودي. يلا دوخ دوخ، بطل. انا الخط المائل، عن حالي مش سائل، ما تهزوني انا دوخان، رح اهوى لقدام، اذا بوقع بارضي بصير الخط الافقي. بطل. سينات بدنا نعمل بجسمنا خط مائل، شو بنعمل؟ هيدا خط عمودي، نعم، بس بدنا نعمل خط مائل، مندوخ ومنوقع على الحيط، صرنا خط مائل. احسنتي حمودي. انت خط شو هلا؟ عمودي. يلا داخل الخط العمودي شو صار؟ وين بده يلقى؟ على الحيط خط مائل. بطل. شو صار اسمك؟ مائل. شو اسمك؟ خط مائل. بطل. أمية هلا انت خط شو؟ عمودي. يلا دوخي دوخي واسندي على الحيط. اوبا، خط. هلا شو صرتي؟ خط مائل، خط مائل. مدي اجرك، مديها، برافو، مديها. يلا اسندي على الحيط ومدي اجرك، ايه يلا محلك. بتول هلا انت خط شو؟ عمودي، داخل خط العمودي شو صار فيه؟ يلا بنلقى على الحيط، هدي بالحيط. نعم احسنتي، صرتي شو؟ خط شو؟ مائل. خط العمودي صار خط مائل. هلا انت خط شو يا آمنة؟ عمودي، عمودي. يلا داخل خط العمودي، اجرك الثاني الثاني، برافو، خط مائل. شو صرتي؟ يلا قولي مائل، مائل، قولي مائل، مائل. أصبح جسمنا خطا مائلا. محلي. يحيى هلا أنت خط عمودي، يلا داخل خط العمودي، يلا دوخ دوخ، بنسند على الحيط، خط مدة هيدي، خط مائل. شو صرت؟ مائل. بطل. ماسا انت خط هلا شو؟ خط عمودي. يلا داخل خط العمودي، داخل، برافو يا شطورة. شو صار؟ خط مائل. يلا مدي مدي اجرك، مدي، برافو. سيلين، سيلين هلا انت خط شو؟ شو صار بالخط العمودي؟ داخ، ما هيك؟ داخ، بده يلقى على الحيط، بده يهدي بالحيط. يلا هدي بالحيط. كيف بنهدي بالحيط؟ هدي هدي بالحيط، ايوه برافو. شو صارت سيلين؟ خط مائل، مائل. فاطمة بدنا نعمل خط مائل، كيف بنعمل بجسمنا خط مائل؟ هيدا عمودي، نعم، داخل خط العمودي صار خط مائل. يلا اعملي خط مائل على الحيط، برافو شطورة، مائل. ليكو فاطمة عملته صح كتير خط المائل، برافو. هيفا بدنا نعمل خط مائل، خط المائل بدوخ بدوخ وبيلقى على الحيط. يلا هدي الحيط، يلا هدي بالحيط هيك، اتركي هون، هيدا الحيط هون هيك، نعم بدي اجرك هيدي، برافو مائل. شو اسمك؟ مائل. ريما شطورة انت خط ماذا؟ عمودي. يلا نريد ان نصبح خط مائل، كيف نصبح؟ ندوخ ونقع، برافو، اصبحت ريما خط مائل. انظروا هكذا الخط المائل يميل، الخط المائل يميل. لمار أنت الآن خط عمودي، ماذا نفعل لنصبح خط مائل؟ نستند إلى الحائط لأننا نشعر بالدوار. نعم احسنتي. مديها لورا شوي، رجعيها لورا شوي، برافو. مائل. شو صرتي؟ خط مائل. أمولي بدنا نعمل خط مائل على الحيط. مدي اجرك، مديها مديها. نعم مائل مائل. سهام هذا الخط، أنت خط عمودي. يلا نريد أن نصنع خط مائل بجسمنا. ممتاز ممتاز سهام. عمورة أنت الآن خط عمودي، يلا بدنا نعمل خط مائل. أحسنت يا بطل. السولة بدنا نعمل خط مائل. يلا شو بطلي، شو شطورة السولة حبيبتي، برافو برافو. هذا الخط المائل. مرعي أنت الآن خط عمودي، يلا بدنا ندوخ نعمل خط مائل. يلا مائل. يلا اسم، شو اسمه؟ مائل. برافو. طارق بده يعملنا خط مائل. يلا طارق بطل، نستند إلى الحائط يا طارق. برافو.